الهرم السكاني في المغرب يرجع كما هكا، كما كتشوفوا في التصويره، قلوب على زكو. وهادشي هذا تيرجع بزاف ديال العوامل في المغرب والدول العربيه، غير انا كنهضر على بلادي المغرب. هادشي كيرجع بزاف ديال العوامل، منها البعد على الدين الاسلامي ديالنا، ومنها الناس تبعت العلماء وتبعت التطور، وواحد العامل اخر هو النساء. النساء بغاو يطيروا في هذا الزمان، ولا خصهم بزاف ديال الحوايج، خصنا وخصنا وخصنا، وحنا ما خصناش شي حاجه. حنايا الدين ديالنا الاسلامي ما قاليناش خصك باش تتزوج خصك شي طاقة نووية، ها ولا خصك شي طاقة ذريه، ولا خصك شهر العسل، وخصك يعني بزاف ديال الحوايج اللي ولات دابا ضرورية في الزواج. الدين الاسلامي ديالنا قال لنا كلوا واشربوا وانكحوا حتى تلقوا الله.